in NYC SubwayA. Okay, ici insert the subway clip at 00320 and same track as the subway clip. alors هنا يعني subway 2. غنقرب البلاصة وقلك سيدي بالضبط في 23 ici غن انسيري هذه. ولكن شنو قلنا هنايا؟ نعاود نشوف السؤال. هاد الكليب and some track as subway يعني في نفس التراك. ونوفو فوالا بهذا الشكل، فهو يتعوض بهذه العملية تنفق الصوت ديالو. اذا هذا هو المطلوب. الحاجة الثانية on the timeline move only the audio track and the timeline move only the audio track of the subway clip. هذا to start at 00. الو هنايا تيبدا خصنا بعد اول حاجه نفصل الاوديو على الفيديو، ولهذا الغرض غادي ندير هنايا انلك، وهكذا تيولي الفيديو بوحدو والاوديو بوحدو. الاوديو تيبدا من 1.25 خصو يبدا من 0.20. اذا غنجيبو ويبدا من 0.20 من هنا، من 0.20 غيبدا ويولي بهذا الشكل هكا. بطبيعة الحال غيكون هنايا الصوت ديجا كامل. ديجا هادو دو اكزيرسيس، كل واحد غتصوب بوحدو. واحد غتحطو في هاد البلاصة هذا، والثاني غيكون انه يبدا من 20 بعد ما تفصلو على الاوديو.